الحمد لله ذي العزة والكبرياء، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم الأنبياء. الحمد لله ذي العزة والكبرياء، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم الأنبياء. الحمد لله ذي العزة والكبرياء، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم الأنبياء. الحمد لله ذي العزة والكبرياء، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم الأنبياء.